Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves. Dans cette vidéo, on va parler du deuxième axe grand de la reproduction sexuée chez une fougère, exemple le polypode, qui s'inscrit dans le chapitre de la reproduction sexuée chez les plantes sans fleurs. Donc ce cours est dédié au tronc commun sciences. إذا سنتعرف على التوالد الجنسي عند السرخسيات وغادي نشوف واحد المثال البوليبود. دونك في هذا التوالد دائما الجنسي عند النباتات سون فلور دونك اللا زهرية. إذا لو بوليبود غادي نتعرفوا على لو بوليبود. دونك سي une fougère qui se développe dans les zones ombrées et humides. إذا قلنا عبارة عن سرخس والذي إذا يتطور أو ينبت خاصة في الأماكن المضللة اللي فيها الظل ثم كتكون كذلك رطبة humide. Donc c'est une plante feuillée qui présente un rhizome. كما كتلاحظوا معايا c'est une plante feuillée عندها مجموعة من الأوراق. ملي كتكون عندنا واحد النبتة خضراء دائما كنهضروا على الكلوروفيل. Donc c'est une plante chlorophyllien. Donc présente un rhizome. Donc rhizome وهذا donc rhizome واحد support منه كنطلق les racines. Donc porte des racines. Donc le rhizome porte des racines de grandes feuilles كما قلنا appelées frondes. Donc هاد les feuilles ديال البوليبود il s'appelle fronde. عندها une face supérieure et une face inférieure. Donc إلا لاحظتوا معايا هاد لا face inférieure عندنا ما يسمى les sores. Donc les sores donc ce sont des amas de sporanges يعني أماكن إنتاج les spores. donc فين كتواجد قلنا في لا face inférieure ديال لا فروند أو لا ديال هاد les feuilles de polypode. Donc دائما concernant les caractéristiques ديال البوليبود donc on entend في الخريف des spores des sporanges apparaissent sur la face inférieure des feuilles. كما قلنا سابقا كما كتلاحظوا معايا donc les spores هما هاد التكتلات ديال لي سبورونج وكل كرية من هادو اللي كتسمى سبورونج تحتوي على مجموعة ديال لي سبور كما كتلاحظوا معايا هنايا. donc عندنا لي سبور داخل لي سبورونج. دونك هاد الأما هادي أو لا تكتل كتسمى كما قلنا سور. بداخلها قلنا دي سبورونج. كل كرية كتعني سبورونج كما كتلاحظوا إذا درنا تكبير دونك هنا عندنا سبورونج ومجموعة من لي سبور اللي كتنتجها هاد لي سبورونج. بطبيعة الحال لي سبورونج سون توس ايدونتيك كما كتشوفوا تشابهة وكذلك لي سبور اللي كتنتج كتكون ايدونتيك حتى هي. دونك شاك سبورونج كونتيان دي سبور ابلويد. دونك هنا ابلويد دونك أحادية الصيغة صيغية ان اللي كنرمزوا لها ب ان issu de la division méiotique. دونك هنا لا ميوز هي اللي كتعطينا لي سبور. دونك كتكون عندنا واحد الخلية مير دونك سيلول مير اللي كتعطينا لي سبور بتدخل لا ديفيزيون اللي هي ميوز. دونك هاد لي سيلول مير كتسمى سيلول سبوروجين يعني الاصل ديال لي سبور. دونك ا ماتوريتي إذا ما تصبح هاد لي سبورونج ماتوري دونك كتولي ناضجة سو ديزيدراتاسيون قلنا هي فقدان الماء اللي جا هضرنا عليها في الدرس. اي سوفر اون ليبيرون دونك دي سبور. دونك ملي كتكون ناضجة كتفقد الماء كتولي جافة ثم بعد ذلك كتليبيري لينا هاد لي سبور وكتخرج من لي سبورونج كما كتلاحظوا هنايا. دونك لي سبور كتخرج من لي سبورونج من أجل الإنبات بطبيعة الحال. Donc après غادي نشوفوا la germination. Donc la germination de la spore donne un gamétophyte qui est sous forme d'une lame aplatie appelée protale. Très bien. Donc la germination de la spore اللي كتنبت la spore اللي هضرنا عليها
كتعطينا ما يسمى غاميتوفيت. دونك شنو هي غاميتوفيت؟ دونك هضرنا على سبوروفيت يعني نبتة منتجة للسبور اللي شفنا دونك بوليبود. دابا هاد السبور كتعطينا غاميتوفيت ماشي سبوروفيت. دونك غاميتوفيت يعني انها كتنتج لنا لي غاميت كي سو فورم دون لام ابلاتي ابلي بروتال. دونك هاد غاميتوفيت او النبتة الناتجة المنتجة للامشاج كتسمى بروتال. دونك هي اللي غادي نشوفو هنا هي هادي. دونك بروتال كما كتلاحظوا واحد النبيتة صغيرة عبارة عن وريقة ابلاتي مسطحة كتسمى بروتال. دونك هذه هي النتيجة ديال الانبات ديال spore مفهوم. لو بروتال بورت au niveau de la face inférieure دائما كما قلنا. دونك ركزوا معايا هنايا ديجا هضرنا على لا فاس انفيريور عند بوليبود قلنا انها مكان انتاج ديال لي سبور. نفس الشيء بالنسبه لا فاس انفيريور ديال بروتال عندنا ما يسمى لي زونتيريدي. دونك لي زونتيريدي ديجا شفناهم. دونك اماكن انتاج ديال لي زونتيروزويد امشاج الذكريه اللي هي موبيل. دونك في هذه الحاله عاوتاني عندنا دائما كما شفنا الامشاج الذكريه كتكون دائما موبيل غراس وفلاجيل. قلنا انها كتكون عندها لي فلاجيل او دوك الاصوات او الصوتين اللي كيكونوا في الغالب جوج. اي دي زاركيغون. دونك بالاضافه لي زونتيريدي كاين لي زاركيغون. لي زاركيغون هذه المره هي اماكن انتاج ديال لي زوسفير امشاج الانثويه. ودائما كما قلنا الامشاج كتكون ابلويد. دونك هنا كما شفنا سابقا لا فاس انفيريور ديال لي فروند. ثم هنا كما قلنا بروتال ريزوم. au niveau de la face inférieure du protal haploïde. دونك بروتال فهي ابلويد. ما ننساوش ان الاصل ديالها من سبور. دونك سبور ملي كينبت كيعطينا بروتال اللي غتبقى ابلويد. دونك في لا فاس انفيريور ديالها اون سيلول انيسيال سوبي لا مولتيبليكاسيون. اذا العكس ديال الميوز لا مولتيبليكاسيون كتدار بلا لا ميتوز. لا كرواسونس اي لا ديفيرونسياسيون. دونك كتتطور ثم كتعرض لا ديفيرونسياسيون ابوتيسون ا اون اونتيريدي. اذا لا ديفيرونسياسيون قلنا هي التخصص ديال الخلايا باش كتبني لينا لي زونتيريدي. واحد المجموعه ديال الخلايا غتشكل لينا لي زونتيريدي واحد المجموعه اخرى غتعطينا لي زاركيغون اماكن انتاج الامشاج الذكريه ثم اماكن انتاج الامشاج الانثويه كي برودويز كما قلنا ريسبيكتيفمون على التوالي لي زونتيروزويد الذكريه ثم لوسفير الانثويه. دونك كما كتلاحظوا معايا هنايا شنو عندي هنا عندنا بروتال. ياك فين كتجي هاد البروتال قلنا لا جيرميناسيون دي سبور. دونك سبور كيعطينا بروتال ثم بروتال على مستواها على مستوى لا فاس انفيريور ديالها يعني الوجه السفلي عندنا لا فورماسيون دي زاركيغون وهو الشكل ديالها اللي كتحمل غاميت وحده انثويه. بينما لي زونتيريدي كتشكل هنا كما كتلاحظوا الاسفل لي زونتيريدي. اذا مجموعه ديال لي زونتيريدي اللي العدد ديالها كيكون اكبر مقارنه مع لي زاركيغون ثم اذا كتكون حامله لمجموعه ديال لي زونتيروزويد اللي كتكون باعداد كبيره مقارنه مع المشيج الانثوي اللي كتكون واحده فقط. دونك كما كتلاحظوا معايا هنا فين غتخرج الامشاج الذكريه اللي قلنا موبيل وعندها لي فلاجيل باش كتسبح في الماء. العامل اللي غيخلي الامشاج الذكريه باش توصل المشيج الانثوي هو الماء. لو سي لو فاكتور اسونسييل في هذه الحاله هذه. دونك البروتال لي تيسو او ديفلوبمون دان سبور ابلويد كما قلنا اي كوريسبون او غاميتوفيت. غاميتوفيت لانها كتنتج لنا الامشاج. il porte les structures productrices de gamètes les chenats les archégones et les zontéridies. ensuite la fécondation. دونك غنمشيو دابا للاخصاب يعني كيفاش كيحدث الاخصاب. la fécondation est favorisée par l'eau. déjà Donc c'est un facteur nécessaire à la fécondation في هذه الحالة هذه pour donner un zygote. إذا النتيجة دائما ديال la fécondation قلنا هي zygote أو لا أف. دونك البيضة الناتجة عن اندماج المشيجين الذكري والأنثوي. Au niveau de chaque archégone le zygote subit une succession de mitoses. دونك الزيغوت اللي كنحصلوا عليها من خلال الاخصاب كتعرض عاوتاني للميتوز. علاش ميتوز؟ اللي باش يوقع عندنا واحد التكاثر واحد الديفلوبمون ديال الخلايا اللي كيكون الاصل ديالها زيغوت pour donner un jeune polypode اللي غيكون هاد المره سبوروفيت يعني عاوتاني منتج الامشاج واللي غيكون جوزين لان الاصل ديالو من البيضه اللي هي نتيجه اندماج
ان الانثوي مع ان الذكري. دونك كما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا لوسفير اللي كاينه في الاركيغون، ثم من بعد الاخصاب بطبيعه الحال كما كتشوفوا اذا هنا لونتيروزويد او المشيش الذكري كيجي عبر المياه وكيدخل عند لوسفير، ثم كنحصلوا كنتيجه على لوف او لا زيغوت. ثم هاد الزيغوت كتبدا في النمو ديالها بواسطه الميتوز. دائما هنا بالنسبه للتكاثر الخلوي كيكون بالميتوز، بينما الميوز شفنا هي اللي كتعطينا لي غاميت او لي سبور. دونك النوفو بيي دو فوجير او اللي سميناه هنا جون بوليبود. وكما كتلاحظوا بطبيعه الحال فالنمو او الانبات ديال هذا الفوجير الجديد كيكون مباشره من الوجه السفلي ديال هذا البروتال، حيث الوجه السفلي قلنا كتواجد فيه لاركيغون. دونك ابري كيكون عندنا فوجير زعما يصبح ناضجا مره اخرى، il va produire des spores مره اخرى، واذا تستمر دوره حياه هذا النبات السرخسي. Donc après, troisièmement, غادي نشوفوا la reproduction sexuée هاد المرة chez une mousse. Donc les mousses حزازيات، وغادي نشوفوا المثال ديال بوليتريك واحد النوع ديال الحزازيات. غنشوفوا كيف يتولد كذلك جنسيا. دونك وما ننساوش دائما c'est une plante sans fleurs. دونك غادي نتعرفوا على البوليتريك. دونك c'est une mousse قلنا من الحزازيات appartenant au bryophyte. دونك المجموعة ديال هاد النباتات كتسمى بغيوفيت. دونك دائما في المجموعه ديال الحزازيات il colonise plusieurs milieux humides et les zones ombrées. اذا لاحظتوا تقريبا نفس لي كاركتيرستيك اللي شفنا بالنسبه للبوليبود. اذا حتى هي مناطق رطبه خاصه المناطق المظلله، والرطوبه دائما عندها واحد الريلاسيون مع الظل بطبيعه الحال. لو بوليتريك existe sous deux forme gamétophytique et forme sporophytique. دونك نفس الشيء كما شفنا في بوليبود. دونك كاين واحد الشكل اللي هو منتج للامشاج كيكون مال او لا فيميل، ثم عندنا واحد الفورم اللي هو منتج لي سبوروفيت واللي غنتعرفوا عليهم من بعد. دونك هنا عندنا هاد البوليتريك، دونك عندنا مال ثم عندنا فيميل. دونك هاد الخاصيه ديال انهم يكونوا جنبا الى جنب مهمه جدا باش كتكون السهوله ديال انتقال الامشاج الذكريه نحو الامشاج الانثويه. Les entérédies ont la forme du massue porté par un court pédicelle. Ils produisent des entérozoïdes à deux flageles. Donc دائما كما شفنا les entérédies هو اماكن ديال الانتاج ديال لي زونتيروزويد الامشاج الذكريه ادو فلاجيل. دونك فهي اذا موبيل حتى هي كما شفنا سابقا. دونك كتشكل لنا هاد لي زونتيرويد حتى هي تجمعات، هاد الكتل اللي كتكون عندها واحد البيديسيل يعني كيكون صغير بحال قلنا بيدونكول. دونك هنا لونتيريدي اماكن انتاج الامشاج الذكريه او لا لي زونتيروزويد. دونك لي زونتيريدي قلنا كتكون مجموعه دي ماسو تجمعات او لا الكتله من لي زونتيريدي. دونك à l'extrémité du gamétophyte mâle, une cellule mère subit des divisions puis une différenciation aboutissant à une entérédie produisant des entérozoïdes biflagellés. إذا كما قلنا ديجا دونك les entérozoïdes sont biflagellés donc ils sont mobiles. donc à l'extrémité du gamétophyte mâle. إذا كما كتشوفوا معايا هنا gamétophyte مال هي هادي. دونك على الاكستريميتي يعني في الطرف ديالها اون سيلول مير هي اللي كتعطينا دي ديفيزيون او بليزيور ديفيزيون بوي ديفيرونسياسيون باش تعطينا لونتيريدي مكان انتاج هاد الامشاج الذكري. دونك لي زونتيريدي ما هادو قلنا كتكون محموله بان كور بيديسيل يعني كيكون قصير، ثم هنا عندنا مجموعه ديال لي زونتيريدي يعني اماكن انتاج ديال الامشاج. دونك الا خدينا واحد منها اذا كما كتلاحظوا هنايا اذا الامشاج مكان انتاج الامشاج، ثم اذا هنا تحرير الامشاج. وغادي نشوفوا ان في هذه الحاله كذلك ضروري من تدخل الماء باش هذه الامشاج الذكريه توصل للامشاج الانثويه في يعني في gamétophyte femelle لأن قلنا كيكونوا جنبا إلى جانب. Donc puis l'archigone se développe à partir d'une cellule mère située à l'extrémité du gamétophyte femelle. Donc نفس الشيء كما شفنا gamétophyte mâle حتى هي. donc في l'extrémité ديالها كيكون عندنا développement ديال l'archigone مكان إنتاج الأمشاج الأنثوية. دونك نفس الشيء plusieurs archigone هنا
وإلا درنا تكبير كنحصلوا على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. هنا عندها واحد العنق ثم الفتحة، ثم هنا بتدخل الماء، إذا ممكن تعمر هنا بالماء. وملي كتجي يعني الأمشاج الذكرية اللي قلنا بفلاجيلي، إذا تسبح في هذا الماء باش توصل لوسفير اللي كاينه إذا وسط هاد l'archigone. Donc cet archigone ayant la forme d'une bouteille effilée renferme le sphère. إذا كما قلنا بحال واحد القنينة، العنق ديال القنينة. ثم إذا ممكن كما قلنا بتدخل الماء تسهل عملية الإخصاب والتقاء المنشيج الذكري بالمنشيج الأنثوي. دونك في لا فيكونداسيون يعني كيفاش كيوقع الإخصاب عند هذا النوع هذا. دونك اون بريزونس دو لو، إذا إلا عقلتو قلنا الماء كذلك في هذه الحالة ضروري بحال الحالة السابقة ديال البوليبود. لي زونتيروزويد سو ديبلاس فيغ لي زاركيغون. علاش؟ لأن لي زونتيروزويد قلنا بيفلاجيلي موبيل، بينما لو سفير كتبقى في الاركيغون إذا فهي إيموبيل. إل بينيتر باغ لو كانال دو كول، لو كول هو هذا العنق اللي قلنا، بوغ اتاندر لو سفير باش توصل لو سفير. دونك لو سفير اللي كتلاحظوا هنا، دونك لو سفير داخل الاركيغون، وهنا بطبيعة الحال كتجي عندها الأمشاج الذكرية، وهنا عندنا تدخل الماء اللون الأزرق يعني قطرات من الماء. دونك l'union يعني اتحاد دي دو غاميت دون ان زيغوت ديبلويد دوزين. إذا عاوتاني لأن التقاء ان الذكرية مع ان الأنثوية، دونك ثنائية الصيغة الصيغية كي سو ديفلوب اون ان امبريون ايفوليون اون ان سبوروفيت. دونك هنا كندوزو من الغاميتوفيت، هادو لي غاميتوفيت ذكرية ثم أنثوية، باش نحصلوا على اون سبوروفيت كما كتلاحظوا. وهذا السبوروفيت الجيرم إذا تنبت مباشرة au niveau du gamétophyte femelle، لأن هي التي إذا تستقبل الأمشاج الذكرية باش تشكل لنا الزيغوت على مستوى اللاخيغون. منها مباشرة كتنطلق هاد سبوروفيت هذه اللي عندها هذا الشكل سبيسيال، غادي نشوفوها من بعد اون ديتاي. دونك لو سبوروفيت ainsi formé demeure fixé sur gamétophyte femelle كما قلنا، كتبقى فيكسي على هاد الغاميتوفيت femelle. elle présente au sommet une capsule، إذا كتميز بواحد الكابسول السومي ديالها dans laquelle des cellules subissent la méiose. إذا شنو قلنا ان هاد السبوروفيت غتكون دوزين. علاش؟ لأن الأصل ديالها الزيغوت دوزين. دونك لي سبور سوم يكونوا ان، داكشي علاش خص تكون عندنا كما قلنا لا ميوز. دونك لي سيلول مير كتعرض لا ميوز اي دون دي سبور، دي سبور ابلويد. إذا كنرجعو عاوتاني لان، وهاد لي سبور هي اللي غتطور عاوتاني كما تشوفوا معايا هنايا لي سبور الناتجة عن لا ميوز، وغتعطينا يا إما غاميت فيميل يا إما غاميتوفيت مال. دونك غاميتوفيت فيميل أو بيان غاميتوفيت مال. إذا كما قلنا عندنا الكابسول، ديك الكابسول اللي هضرنا عليها. إذا راه عندكم هاد الوثيقة هادي غادي تشوفوا أنه كاين يسمى ليورن، كاين بيريستوم، كاين لانو، وكاين اوبيركول. هادو هما المكونات ديال الكابسول التي بداخلها كتنتج لنا لي سبور. ثم عندنا واحد الشابو كتسمى كواف اللي كيغطي هاد الكابسول هادي. اذا كما كتلاحظوا اذا الصور ديال هاد الكابسول. دونك كواف داك الشابو، لو بيركول الا حيدنا ليه هذاك الشابو كيبان لينا لو بيركول وهذا. ثم عندنا بيريستوم. دوك البيريستوم يعني ديك البلاصه فين كتخرج دونك لي سبور، يعني في حالة وصول النضج ديالها à la maturité. Donc pour conclure, la reproduction sexuée est celle qui fait intervenir les organes sexuels. إذا كما ديجا شفنا الفرق بين la reproduction sexuée et asexuée. قلنا أن la reproduction sexuée هي اللي كتدخل فيها أعضاء الجنسية les organes sexuels. Donc ceux-ci libèrent les cellules reproductrices ou gamètes. إذا هاد الأعضاء سيكسيويل هي اللي كتعطينا لي سيلول ريبرودكتريس أو الأمشاج يعني سواء كانت ذكرية أو أنثوية. L'union d'un gamète mâle et d'un gamète femelle est appelée fécondation. إذا كما شفنا التقاء
واتحاد gamète mâle مع gamète femelle كنهضروا على phénomène de la fécondation. كنتيجة la fécondation la formation ديال نوف أو الزيغوت. النتيجة الزيغوت اللي كتكون دو زين باعتبار أن لي gamète كيكونوا الغالب إذن أو باعتبار أن لي gamète كيكونوا N. Donc gamète mâle N, gamète femelle N. Donc الاتحاد ديالهم بجوج أو الاندماج كيعطينا زيغوت دوزين qui donnera plus tard un nouveau individu. Donc la formation ديال لي gamète قلنا كتكون بلا ميوز. donc ميوز. بالنسبة للديفلوبمون ديال لوف باش تعطينا l'individu donc هنا عندنا succession de ميتوز. باش تكون عندنا بزاف ديال لي ميتوز اللي يعطيونا يعني l'embryon ثم كائن جديد. Donc merci pour votre attention mes chers élèves et à très bientôt avec le troisième chapitre. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.